جيزي تقدم لكم مرة هنا مرة لهيك. سيداتي أوانسي وسادتي، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم معنا في عدد جديد تاع مرة هنا مرة لهيك. بالفعل احنا نهار اليوم لقاءنا يتجدد. صحة شربتكم، صحة قهوتكم، تحياتنا لكم أينما كنتم وحيثما وجدتم. افورس دو فواياجي اليوم خيرنا باش الشابو تاعنا البداية والتقديم يكون من خلال هذا المطار، بالتالي نقدموا لكم ولكم نبذة صغيرة على واش يستناكم في الدقائق هذه القادمة. اليوم خيرنا ضيف خاص، هو من عالم تاع الإذاعة، عالم تاع التلفزيون، وإنما ينشط في أوروبا، ينشط بفرنسا بالتحديد في اتجاه الجاليه المغاربيه اللي نعرفوها، فيها التوانسه، فيها المغاربه، فيها الجزائريه. اليوم حبينا باش هو يكون ضيف تاع الحلقه تاعنا باش نقدموا لكم صوره اخرى تاع هذه الشخصيه، نعرفكم به اذا ما كنتوش تعرفوه ولا كنتوا سامعين به فقط، وفي ان واحد نحضروا المفاجاه تاعنا. حبيتوا تعرفوا شنو هي المفاجاه، حبيتوا تعرفوا شكون؟ بكل بساطه تبعوني. واللي ما بالوش التذكير، مسيو كيم هو مذيع، حاب يقول دير لا راديو، دير لا تيلي، دير لا برودكسيون، باسكو انا سمعت بلك دير دي كومبيل تاعك. صح وي كاينه كاينه دي كومبيل تاع كال ستيل بالذات؟ راي رين بي اسمها نخلط الراب فور دي راي رين بي، راي اسمها سان ستيل اللي راه يطلع نوفو ستيل، ونخلط الراي مع لو راب فرونسي، لو راب اونغلي، بهكذاك الراي تاعنا. والموسيقى تاع الجزائر تكون معروفه في العالم اكثر، باسكو ديجا معروفه مع خالد ولي زوت، مي اون ايساي دو كونتينيي لا فير ايفولوي. حنا على كل حال لازم نكونوا متفاهمين في واحد النقطه، انه حنا خيرنا الاسم والفنان تاع كيم باش يكون حاضر الضيف تاع الحلقه تاعنا تاع مره هنا مره ليك. وعلاش؟ يعطيكم الصحه. حبينا نديروا اون ابروش في اتجاه ان بوبليك اللي من خلال انت راك تخاطبوا انت يوميا في الاذاعه، هو اكثر منه جمهور مغاربي، حيث انت راك تخاطب جمهور تاع تونس، تاع الجزائر، تاع المغرب، من خلال الاذاعه اللي تنشط تخدم فيها يا في الضواحي تاع باريس هكذاك. لا تيلي نفس الشيء، وحنا اليوم عطيناك الفرصه باش دوك جوز التلفزيون تاع الجزائر. ونحب لا تلفزيون تاع الجزائر، باسكو التلفزيون تاعنا نو ميم تلفزيون تاع الجزائر، ميم تلفزيون تاع لا ميم تلفزيون تاع الجزائر تحبك، صح، تحب اولادها وكي تحبك خدمت لك واحد القضيه فور. بصح على بالك نخافك انت كي تبدا تقول هذيك خدمت لك قضيه فور. لا تبع خوفني خويا. اليوم ما دير والو، ما ندير والو، انت ما دير والو، اليز، حط روحك اليز نورمال ديتوندو. ديتوندو. انا نعرفك سفيان، لا نقول لك ديتوندو، مي ديتوندو فريمون ديتوندو، فريمون ديتوندو، كيما زعما رانا في البحر ترونكيل اليز بلاني هكا غير هكذا، هكذا نخرج نواضر تاع السمجازه نشوف هكذا، فوالا باغ اكزومبل اليز زعما رانا ديتوندو صح. ومن بعد كي راك ديتوندو حنا نعطوك فرصه من خلال المرور تاعك في الحصه تاعنا انه دير كيما تدير عبر الامواج سور لي زوند، سافو دير تدير تو بلان، جو بلان. بصح الاقتراح منا باش تو بلان دي بيروات، تو بلان افيك دي بيك، كيف ندير دي غاليبات ولا هاو وهادي ديتوندو مكاز كاع ديتوندو. وكيف هادي؟ هاني جايك احكي لنا. ونزيد نعطولك شغل فيستا، هي فيستا شويه ثقيله، فيستا سخانه راك شوف. ماني جايك فيستا شويه ثقيله، يعني هما يعيطوا لها انت ما داش على الاسم، هما يعيطوا لها الصاك تاع باراشوت، هما يعيطوا لها هكا. لا هي فيستا هي فيستا صاك تاع باراشوت، ديرها في بالك بلي فيستا تلبسها، بصح هو باراشوت، بصح هو باراشوت صحيح، ما خلينا فيها حاجه. هما يعيطوا لها هكذا، باسكو الباراشوت نديروه كونت يا دونجي، كونت يا دونجي. باراشوت خوك يدير لك دونجي، لا نعرف خويا، خويا ما يديرليش دونجي، نو بصح نخافو كوم. شوف هاد القضيه سي تري سامبل، و جو بونس بالك سي لا بروميير فوا راح ديرها.
Certainement, j'ai jamais mis de parachute déjà. داكور هذه راح واحدة. نركبوك حنا إيه. dans un avion يعيطوا له ان اكسترا 300 Un extra 300. انت كي تسمعها تخلعك بزاف. اكسترا 300 لا 300. ما كاين والو هي وما كان والو. عيط لها 100 عيط لها 100 كيما نبغي. صح. كيما نحب. تركب مع واحد بيلوت ايه هو قاعد قدامك ايه وانت قاعد هنا حداه فوالا زجاج دون الكوكبيت. دون الكوكبيت طياره صغيره داكور طياره على صغيره بالي عطاو لي باراشوت نو. نو راك بديت تفهم فيها العقليه. صح طياره صغيره دير واحد لي بيك دي بيروات هكذا بطياره. طياره نو اي ان سيرتان مومون نو. تبعني مليح شنو نقول لك ان سيرتان مومون يعطيك البيلوت تتسوق أنا الطياره لا لا جامي. تسوق طياره انا ما نسوقش طياره. كي تسوق طياره ديجا في حياتك جي جامي نو ديجا شوف ديجا واحد كي يطلع في الطياره يخاف Ouais. نزيد انايا جو في بيلوتي ان افيون. راني نقول لك امبوسيبل. لا بوسيبل بوسيبل سي ان مونش تشدو تعطيها دوج دوج فاهمك دوك يفهمك مليح هادي تاع السيامونج شدوه نورمال. نروحوا للديتاي ايا نروحوا للديتاي Bonjour, Bonjour. Kim, Bonjour, ravi. Bonjour, enchanté. Pierre, Enchanté Pierre. حجرة بالعربيه. بالعربية. Bon, nous allons faire un petit vol sur le Cap 10. Un petit Cap vol 10. sur le Cap Cap 10. 10. Alors, moi, je l'ai appelé Extra 300. C'est pas Extra C'est pas 300 un extra 300. D'accord. C'est un Ouais. avion école. Ah c'est une blague en plus que tu me faisais en fait. Mais non, ما تقلقش ما تقلقش. Ouais. C'est un avion école pour apprendre à faire de la voltige. De la voltige. Voltige. Voilà. C'est pas apprendre à voler. C'est pas pour apprendre à voler. Alors qu'est-ce que vous entendez par la voltige? La voltige, c'est des évolutions spécifiques dans l'espace. Hein, c'est pas du pilotage Voilà. Genre, classique. Voilà. genre qui fait par exemple on se retourne. Par exemple. Voilà. شوف هو كي يقول لك سبيسيفيك فيك عرب لي واعره Et donc Là. attendez là ce que je veux comprendre parce que moi je suis pas encore au courant de tout ce qui va se passer. On volera un peu dans toutes les positions. On va Voilà, par exemple, voilà. T'as raison, je devais te Voilà, faire par confiance. exemple, هذه. Alors il m'a parlé d'un parachute. On va mettre le parachute pour Par exemple. On aura absolument besoin de le mettre. Mais c'est nécessaire. Monsieur, C'est nécessaire. اسمع خلينا نهضر مع السي. Monsieur Hadjara, Monsieur Pierre, on s'explique. On l'appelle pas un parachute. C'est une veste. C'est une veste, il veut me rassurer. C'est une veste. Mais ça peut être une veste. C'est presque une veste. hein. Voilà. C'est presque une veste, d'accord, vous êtes complice avec Sofiane. Non, c'est une veste. Voilà, tout à fait. Non, toi, tout à fait. ما عنده حاجة. On s'installera une fois qu'on aura On met la veste. mis la veste. On met la veste. D'accord, on met la veste. يا كيم ما تقلقش. لا ما تقلقش. يا باك نورمال حكاية سي واحد تاع 10 minutes. انت واحد يقول لك tu vas voler dans toutes les À positions l'envers. ما تقلقش. تروح هكذا ايه الوفر. جامي صارت لي هذه في يعني حياتي. معليش اليوم سبا اليوم هذه هي لا تفرح بروبليم. اليوم شوف معنا مليح. با- انت تلبس الفيستا. إيه؟ روح تلبس الفيستا يا وليدي روح ديجا تهلا في زوليخه ديجا شوف نزل ناس ملاح. نلبس الفيستا. البس الفيستا. آه، On met صح. la veste. On commence. صح Allez, on met la veste. Attendez, Monsieur Pierre. Monsieur Pierre. J'ai dit au revoir. Plutôt adieu. يعطيك الصحة. Ça a été un plaisir. على كل حال ناس ملاح أنت أخويا. فرانشمون سفيان معليش نديها ناس معايا ملاح. ما نديهاش روح خويا، روح. بون توكا يعطيكم الصحة ça va être une expérience incroyable نسلم على لا فامي تاعي وكل وان شاء الله منين الصحة. انت بالذات؟ شوف يما من قلمة اها بابا من بليده بني مارد صح بالذات غير سلم عليهم. لا غير سلم. انا شوفوا عندي نقول لكم صحة رمضانكم وان شاء الله اتو على هيا روح. ان شاء الله Vas-y. سي بون والله غير الحمد لله تخليها لي. خليها لك خويا انت موافقني؟ امانه امانه. ايوه امانه حرز حرز ما تغبناش. تبعني مليح. انت موافقني اذاعه ايه موافقني تيلي. دوكا عندك دوكا مهمه انه تانيمي اون بلان اير. با- يحب يقول حاجه افيك شابه لونكسيتي هذيك إن شاء الله. لي فولتيج لازم انت بيان سور اي سي با نكونترولي هذه لونكسيتي ونانيمي نورمال انيمي. شوف نقول لك ان شاء الله وعلى كل حال نقول 1 2 3 فيفا الجيري وربي كبير اليزي. هيا بيير C'est bon? سي بون. حجره انطلق.
يعطيك الصحه سفيان، راك تفرج فيا نورمال، راك تضحك. ونتلاقاو من بعد ان شاء الله. خليك لك الامانه تاعي خليها عندك. بسم الله. بسم الله. قدمت لكم جيزي مرة هنا مرة لهيك.